السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك وجميل، كل عام وانتم طيبين وفي أحسن حال. النهاردة إن شاء الله هنقدم مع بعض كحك العيد بطريقة مضمونة جدا وسهلة، والطعم مفيش أحلى من كده. يقدر أي حد مبتدئ مجربش يعمل الكحك يعمله وهو مطمن جدا. المقادير مظبوطة قوي، ما فيهاش أي صعوبة ولا حاجة. بس تعالوا أقول لكم كمان شوية تريكات لو خدنا بالنا منها كويس إن شاء الله تطلع نتيجة معانا كويسة. اولا واخيرا كده، علشان نطلع كحك حلو وطعمه حلو ومميز، اهم حاجه يكون المكونين الاساسيين اللي عندنا اللي هو الدقيق والسمنه من اجود الانواع. شايفين ازاي الكحكه اتقسمت معايا؟ متماسك جدا، غير ان هو ناعم قوي قوي من جوه. طعمه مميز جدا عشان عملته كمان بطريقه جديده ومختلفه. عملنا النهارده الكحك باللوز. اللوز ضاف له نكهه جميله ومميزه، خلينا نقرب من طعم كحك اشهر المحلات. المقادير اللي هشتغل عليها دلوقتي مناسبه لتحضير كيلو واحد من الكحك. قدام كل كيلو من الدقيق استخدمت كوباية الا ربع من اللوز، 3 معالق كبار من السمسم، 3 معالق كبار من السكر البودر، معلقة خميرة، معلقة نشا، معلقة من البيكنج باودر، ومعلقة من المحلب او التوابل بتاعة الكحك اللي تفضلوها. قدام كل كيلو من الدقيق هستخدم 600 جرام من السمن البلدي الكويس قوي، ما ينفعش لا زيت ولا زبدة. وده شكل اللوز بعد ما طحناه، بخليه قريب من الناعم مش خشن. هناخد دلوقتي نص الكمية اللي هي 300 جرام بالظبط، وهقسمهم. وده البالانس اللي احنا هنعمله، هنعمل موازنة ما بين الطريقة بتاعة البارد والساخن. بعد ما استنى السمنة لما تسخن كويس بس ما تغليش، ممكن نقرب ايدينا شوية كده منها ونتأكد ان هي سخنت. هنزل السمسم بقى عليها، والسمسم هنا هيتحمص من غير ما اخد مرحلة تانية علشان احمصه، وهيبقى فريش كده وطعمه حلو. النار بقى هنا ابتدي اقللها، وهديله تقلبتين كده هوت لمدة دقيقتين او 3 دقايق بالكتير لحد ما لونه يتغير. وهطفي خالص على السمنة والسمسم. هنجهز بقى معانا الخميرة. لو هعمل كيلو دقيق واحد بستخدم كوباية عبارة عن نص مية ونص لبن. هضيف الخميرة والسكر واغلفهم بالاسترتش يخمروا شوية. عملت هنا برضو موازنة ما بين اللبن وما بين المية. ابتدي بقى اجهز الدقيق، هنخله كويس. بعد ما ننخله هرش عليه رشة من الملح، وهنزل كل مكونات الجافة الاول مع بعض: النشا والبيكنج باودر، توابل الكحك او ريحة الكحك، وده اللوز المطحون. قلنا نطحنه بطريقة اقرب للناعم عشان يلم معانا كده في العجينة، وفي نفس الوقت نحس بطعم. المرحلة دي مهمة جدا ان انا ادخل اللوز مع الدقيق وبقية المكونات. بعد ما اتأكدت ان الدقيق واللوز بقوا حاجة واحدة، مفيش حاجة منفصلة عن التانية، هنزل عليهم السمنة الباردة. مهم جدا هنا اخلي كل ذرة دقيق كده مغلفة بالسمنة، حتى لو هناخد ربع ساعة نص ساعة مش مشكلة. بس هنا الدقيق كويس بالسمنة، هنزل بقى عليه السمنة السخنة مع السمسم، وهنقلب كل المكونات كويس جدا جدا مع بعض. وبعد ما نقلبهم كويس قوي، هنزل بقى عليهم الحليب والمية والخميرة، وشوية شوية هنقلب في العجينة، ولو احتاجت نزود تاني. مهم قوي هنا ترتيبة الخطوات، علشان الخطوة الأولى اللي هي تغليفة الدقيق بالسمنة خلتني أحمي الدقيق من إن هو تنزل عليه السمنة السخنة، فما يتحولش معايا الكحك لحاجة زي القراقيش لما يقعد لفترة طويلة. وفي نفس الوقت استمتعنا بالسمنة وهي سخنة علشان هتضيف لي ريحة حلوة قوي للكحك. هو ده البالانس اللي احنا عملناه ما بين البارد والسخن. طبعا ما بحكمش هنا على العجينة إذا كانت مشققة أو مش مشققة غير لما بسيبها ترتاح لمدة 10 دقايق. مشققة مفيش أي مشكلة، العجينة ما باظتش ولا حاجة، بنزود لها معلقة من السمنة. احتاجت تاني معلقة كمان بس مش أزيد عن كده. كده كده عاملين 600 جرام من السمنة، وده حاجة زيادة عشان يطلع معانا دايب كده وناعم. ما بزودش مية خالص، المية هي اللي بتخلي الكحك ينشف مني عشان يطلع الشكل كده متناسق وكل كحكاية قد التانية. اللي عنده ميزان بيكون افضل، اللي ما عندهوش ممكن يستخدم حاجة معيارية، كوباية او اي فنجان صغير، ويقيس بيه بقى حجم كل كحكاية. نشكلها بأي طريقة احنا حابينها. اللي حابب يستخدم المناقيش دي، كانت عندي بتاعة بطاطس اصلا، وعجبني الشكل بتاع المربعات الصغيرة، لان البسطامة ما بتديش التربيعة الحلوة دي، بتروح شكلها ما ظبطتش معايا، فاستخدمت دي كانت انسب ليا. الشكل اللي انتوا تفضلوه او تحبوه بأي طريقة تقدروا تشكلوا الكحك. الأجواء جميلة جدا واحنا بنجهز له، وبيفكرنا بالذكريات الحلوة بتاعة العيد وأجواء العيد. أنا كنت مجهزة الفرن بتاعي، مسخناه من قبلها بربع ساعة على درجة حرارة 180، مشغلة الفرن بس مش الفرن والشواية. حطيته في الرف الأوسط، طبعا عيوني عليه كل شوية بشوفه علشان ما يتلسعش ولا حاجة. ما بلمسهوش خالص أول ما بيطلع علشان بيكون طري. أسيبه يبرد لمدة نص ساعة أو أكتر على حسب درجة حرارة الجو اللي احنا فيه. وهنجهز بقى للي حابب الكحك بالحشوة.
استخدمت هنا الملبن وحطيت عليه على نص كيلو معلقة من السمنة البلدي وقلبتهم كويس مع بعض، وعملت الكور اللطيفة اللي انتوا شايفينها ديت. الكور هنا كانت صغيرة قوي، انا ما بحبهوش كتير في الكحك. ممكن نضيف برضو على الملبن العين الجمل. هنقسم عين الجمل على 4 تربع عشان يبقى صغير كده ويبقى حجمه مناسب يعني هو في الكحك. ممكن بقى نحشي اي حاجة احنا نحبها. الناس اللي بتحب التمر اللي هو العجوة تجيب عجوة برضو بنفس الكمية وتحط عليها معلقة من السمنة وتدعكم كويس في بعض وتعملهم كور برضو صغيرة، هتبقى حشوة مناسبة للناس اللي بتفضل العجوة. وشكلناه بالطريقة الجميلة دي برضو. كنت حابة اقول لكم علشان نسيت اقول لكم، ممكن نحط في العجينة بتاعتنا مية الورد، بتديله نكهة حلوة قوي، بس ما بزودش عن معلقة يعني عشان ما يمررش. بس انا اكتفيت بريحة الكحك. اللي حابب يضيف ريحة الكحك ومية الورد بتبقى حاجة حلوة قوي برضو. ده شكل تاني انا عملته. عملنا السادة وعملنا اللي بالحشوة وقدمته بالشكل الحلو ده. طبعا السكر ما بحطهوش غير على الكم اللي احنا هنستخدمه لان هو بيرطب. شايفين جمال الكحك عامل ازاي؟ كل حاجة فيه كانت مميزة جدا، ريحته ونكهته وطعم اللوز. قوامه كان مناسب جدا. انا هنا عملت اشكال مختلفة. اللي حابب شكله هو كبير او صغير او الشكل بتاع المناقيش او الشكل المربعات ممكن نقدر نشكله بالطريقة اللي تناسبكم او اللي انتوا تتبسطوا بيها. كل عيد وانتم طيبين ومبسوطين، ويا رب الفيديو يكون عجبكم، واستنوني ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.